نحن هنا الآن في روضة خاخ في طرفها تحديدا، وهذا أمامنا سند الحرة مرتفعها طرفها، وهناك جبل عير، وهذه الحرة. وروضة خاخ مرتبطة بالسيرة النبوية وبالنبي صلى الله عليه وسلم، فقد مر بها النبي صلى الله عليه وسلم في هجرته إلى المدينة، ونزل في قباء فمر بها في هجرته. فهذا هو طريق الظبي الذي مر به النبي صلى الله عليه وسلم في هجرته المباركة إلى المدينة، الهجرة التي غيرت وجه التاريخ وغيرت وجه العالم والكرة الأرضية، وغيرت الأحداث في مجريات التاريخ، وغيرت المدينة تغيير جذري، وأصبحت عاصمة العالم.